السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام علي. اليوم ان شاء الله راح نديرو بيتزا بطريقة سهلة وبنينه وتجي هايلة. هذه البيتزا عندنا كاس حليب دافي، كاس شوية، وانتي عبري بالكاس اللي عندك. مغرف تاع خميره معمره خميره، مغرف تاع سكر. بسم الله. هذه الكمية اللي راني راح نديرها تاع كاس تجينا قريب رطل تاع فرينه. ندير ربع كاس تاع الزيت، نزيد نخلط زوج بياض تاع البيض. تحبي ديري بيضة كاملة، تحبي ديري غير الصفا غير البياض. هاك شوفي كيفاش يولي هذاك الخليط. بسم الله. ندير هكذا، ندير نص مغرف تاع الملح هكذا، لانه هاد البيتزا راح نديرو لها فروماج يكون مالح. بسم الله. هاد الخطوة لازم نديروها الاولى. هاد البيتزا ما خلوهاش تخمر بزاف. دوك نشوفوا la pâte كيفاش نديروها. ما نديروهاش يابسة، ما نديروهاش خفيفة. تبعي مليح الخطوات باش تخرج لك هاد البيتزا كيما تخرج لي انا. نزيد هاد الزيادة اللي جاتنا كامل في الفرينة. واش نديروا لها؟ نحكم هنايا هكذا، نخلي هاد الزيادة ونغطيها ربع ساعة. نوريكم كيفاش راح ندير هاد البيتزا. شوفي كيفاش خمرت. نكسر لها الخمور هكذا، ماشي حاجة كبيرة، ما راحش ندلكوها ولا هكذا برك. ونعاود نحطها تزيد تخمر معايا. نحيت لها لي غاز داخل، نعاود نزيد نخليها تخمر ونوريها لكم للمرة الثانية. هاي خمرت، شوف كيفاش خمرت. نجيب الكوبات تاعي، انا ما خسر لهاش هنا الخمور، نخلوها هكا. بسم الله. هذيك الفرينة اللي قلت لكم كانت الزيادة، ها هي لك، راح نحل بها العجينة. نجيب الحلال تاعي. بسم الله. ما ترقيهاش بزاف وما تخليهاش خشينه. تحبي ديري لها في الاطراف تاعها اللي هنا الفرماج، انا راح نديرها simple. هذه ندير فيها ال papier cuisson هكذا. ما كاش اللي ما يعرفش يدير طوماطيش. انا درت شوية تاع زيت الزيتون فوق النار، ودرت سنة تاع توم، ودرت الطوماطيش حب، ودرت لها شوية تاع les épices، fromage gruyère هكذا. من الفوق. الموتزاريلا، ندير حبات تاع الزيتون، ندير حبات تاع طوماطيش، هكذا. نديرو شوية تاع gruyère من الفوق، شوية معدنوس. دوك نحطها طيب على ال four، راني حلاته واحد الساعة، نحطها طيب ونعاود نوريكم كيفاش خرجت معنا هاد la pizza. هاي ليك وجدناها، نحوها من السنيوه، نقطعوها. بسم الله. هاي ليك هاي ليك la pizza تاعنا، هاي ليك ما شاء الله. شوفي كيش جات، ان شاء الله تعجبك هاد la pizza وديريها وتخرج كيما نتاعي. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.